سؤال من احمد بيقول الفتره بين 15 و18 سنه ازاي تاهل نفسك لسوق العمل، تتعلم ايه؟ سؤال ممتاز يا ابو حميد، وسعيد جدا جدا انك بادئ من بدري تاهل نفسك لحاجه زي دي. بص، اهم حاجه واللي هيفرق جدا جدا في مسار حياتك كلها هي السوفت سكيلز. السوفت سكيلز، ازاي تتعامل مع الناس، ازاي تبعت ايميل محترم، ازاي تبعت بروبوزل، ازاي تقدم انك مثلا تخش انترنشيب في مكان. كل الحاجات ديت بتفرق. ممكن الظاهر يبان ان التكنيكال سكيلز هي اللي ليها الاولويه، ولكن دايما تقدر تتعلم التكنيكال سكيلز في بيئه العمل، واي مكان هتروحه هيكون ليه طريقه معينه في التعلم، سوفت ويرز معينه، ميثودولوجي معينه في استخدام التولز والحاجات اللي زي دي، وكده كده هتتعلمها. بس اللي هيفرق هو ازاي الناس بتتقبلك، ازاي انت تكون شخص الناس تحب تتعامل معاه، تكون لبق، تختار الفاظك بشكل كويس، تهتم بصورتك قدام الناس. حاجات زي السوفت سكيلز بصراحه من الاشياء البديعه. حاجه كده بسيطه خالص خالص خالص، ما زال لحد الان ناس كتيره جدا بتقع فيها، انك تبعت ايميل بشكل كويس. يعني انا ما يبعت لي حد الايميل كله في العنوان اللي هو السبجكت، طب ده يعني ما فالحاجات اللي زي اللي تبدو بديهيه، ازاي تبعت ايميل، انت ممكن تظن كل الناس بتعرف، لا مش كل الناس بتعرف تبعت ايميل. ممكن تكتشف ان انت ما بتعرفش تبعت ايميل بشكل كويس، بتبعته غلط، وده بيقلل من فرص القبول بتاعتك في اي حته. فركز على السوفت سكيلز يا ابو حميد. ايه هي السوفت سكيلز؟ المهارات الناعمه؟ لا، خش على اليوتيوب بقى وشوف، هتلاقي حاجات كتير قوي.